من لما وعيت على الدنيا ما في شي زابط يا ابو عامر، هي وقفت على هي. لا يا ربي لنكون صادقين ما في شي زبط غير هالقلب، بس المشكلة ما حدا عم يقبله. عشقان يا ولا؟ علي الحلال ما بعرف. بيقولوا انه البني ادم ما بيحب غير مرة واحدة. يا سيدي مو صح، في حب بيجيك بشوهك ببشعك كتير، وفي حب بيجيك بيحليك، بيحليك كتير، بس حتى هذا ما عم يزبط.